الله لا إله إلا أنت، كنت إذ لم تكن سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا شمس مضيئة ولا ليل مظلم ولا نهار مضيء ولا بحر لجي ولا جبل غاص ولا نجم سار ولا قمر منير ولا ريح تهب ولا سحاب يسحب ولا برق يلمع ولا رعد يسبح ولا ريح تنفس ولا طائر يطير ولا نار تتلقب ولا ماء يطرد. كنت قبل كل شيء وكونت كل شيء وقدرت على كل شيء وابتدعت كل شيء وأغنيت وأفقرت وأمت وأحييت وأضحكت وأبكيت وعلى العرش استويت فتباركت يا الله وتعاليت. أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق العليم، أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك عتيد وجارك عزيز وبأسك شديد ومكرك مكيد. أنت يا رب موضع كل شكوى وحاضر كل ملأ وشاهد كل نجوى ومنتهى كل حاجة مفرج كل حزن غنى كل مسكين حصن كل هارب أمان كل خائف حرز الضعفاء كنز الفقراء مفرج الغماء معين الصالحين. ذلك الله ربنا لا إله إلا هو تكفي من توكل عليك وأنت جار من لاذ بك وتبرع إليك. عصمة من اعتصم بك ناصر من انتصر بك تغفر الذنوب لمن استغفرك جبار الجبابرة عظيم العظماء كبير الكبراء سيد السادات مولى الموالين صريخ المستصرخين منفس عن المكروبين مجيب دعوة المضطرين أسمع السامعين أبصر الناظرين أحكم الحاكمين أسرع الحاسبين أرحم الراحمين خير العارفين قاضي حوائج المؤمنين مغيث الصالحين. يا لا إله إلا أنت صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين المعصومين.